بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ما بعد، فهذا المجلس في تدارس متن العقيدة الطحاوية، وهي المتلقاة في جملتها عند العلماء بالقبول، وقلنا في جملتها تقييدا لأن فيها مسائل مضى التنبيه على بعضها، ما بين إيهام في ألفاظ مجملة وما بين مخالفة لراجح قول أهل السنة والجماعة. نعم، بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله. نعم، هذه مسألة مهمة تتبع ما قبلها فيما أصله في تسمية أهل القبلة بالمسلمين. ولا نكفر أحدا بذنب، ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله. مضى أن أهل القبلة هم أهل الصلاة، لا يكفرونهم بذنب بمجرد حصول الذنب منهم أو أكثر، سواء كان الذنب صغيرا أو كبيرا، ما لم يصل الذنب إلى الشرك الأكبر والكفر الأكبر والنفاق الأكبر الاعتقادي. قوله ما لم يستحله لأن من موجبات تكفير المسلم أن يستحل ما حرم الله، والاستحلال يكون بالاعتقاد وأثره الفعل. أما مجرد الاستحلال بالفعل فالتكفير على ضوئه قول الخوارج، ولهذا الخوارج، وهذا يجب أن يفطن له، مجرد وقوع الذنب يعتبرونه استحلالا فيكفر به. يقول شيخ الإسلام: وهم أول من كفر أهل القبلة بمطلق الذنوب. والتكفير خطير، تكفير المسلم خطير، كما أن الإسلام والحكم بإيمان الكافر الأصلي خطير. كلا طرفي قصد الأمور ذميم، لا تغلو في شيء من الأمر واقتصد، كلا طرفي قصد الأمور ذميم. ولأن التكفير ينبني عليه لوازم، فمنها تطليق زوجته المسلمة أي فراقها، ومنها إذهاب عصمة دمه وماله وعرضه، هذه الثلاث. ومنها لوازمه لو مات على ما هو عليه مكفر لم يجوز الصلاة عليه، ولا دفنه مع المسلمين، ولا توريث المؤمنين من ورثته. والتكفير عند العلماء مزلق خطير ومرتع وخيم، ومع ذلك لا بد منه، لكن لا يتولى سداته إلا فئتان من العلماء. الأولى القضاة الذين يحكمون في دماء الناس وأموالهم وأعراضهم، فإن لم يتيسر فالعالم الذي يعلم التكفير ويعلم مواقعه ويعلم اجتماع شروطه في المعينين وانتفاء موانعه. والتكفير نوعان: تكفير مطلق وتكفير معين. والتكفير المطلق قاعدته التكفير عموما حكم شرعي مرده إلى الله ورسوله، لا إلى الأهواء ورغبات الناس. التكفير المطلق هو من كفرهم الله ورسوله جنسا، كاليهود والنصارى المبدلين والمشركين والملاحدة والمنافقين، كفرهم الله في جنسهم، أو كفرهم الله ورسوله عينا. ويأتي في التكفير المعين كفرعون والنمرود بن كنعان ملك بابل
وكأبي لهب وأروى بنت حرب حماد الحطب، هؤلاء كفروا بأعيانهم، ومنهم هامان وقارون. النوع الثالث التكفير بالوصف، حتى تأتيكم القاعدة تحفظونها: من كفرهم الله ورسوله جنسا أو عينا أو وصفا. وصفا كالمستهزئ، كالساخر والمصدق بالكاهن وتارك الصلاة. تكفيرهم إنما يكون بعد الاستتابة لمن يستحق الاستتابة منهم على ما يأتي. التكفير الآخر تكفير ماذا؟ المعين، أي الحكم على عين من الأعيان أنهم كفار، وهذا قاعدته عند أهل السنة والجماعة: ألا يكفر بعينه إلا من اجتمعت فيه شروط التكفير الأربعة وانتفت عنه موانعه الأربعة. وهذه الشروط والموانع لقطع العذر بيننا وبينه أمام الله. فما هي شروط وما هي موانع تكفير المعين؟ اذكرها إجمالا، وللعلماء لهم فيها تفاصيل. الشرط الأول العلم، أن يقع في الكفر عالما، ومانعه إيش؟ الجهل، لا ادعاء الجهل، ولكن الجهل وإمكان الجهل. ولهذا في هذه المسألة يتوسع فيها من توسع ويضيق فيها من يضيق. فهل مثله يجهل أو لا يجهل؟ سيدعي المدعي أنه جاهل، لكن العبرة هل مثله يجهل؟ هل بلغته الحجة على وجه تقوم به، أو بلغته بلوغا لم يرفع بها رأسا؟ قال الله جل وعلا: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هذا مبناه على العلم بها. الشرط الثاني التكليف، أن يقع في الكفر وهو مكلف. مثل ماذا التكليف؟ التكليف مداره على البلوغ وعلى العقل، فالبلوغ مانعه عدم البلوغ، الصغر، والعقل مانعه الجنون. مثاله: لو ادعى أحد النبوة، ادعاء النبوة بعد النبي كفر ولا ما هو كفر؟ كفر. قام عندكم بزر الآن قال: ترى رسول الله إليكم، قال كفرا ولا لا؟ هل يكفر بعينه؟ لا يكفر لعدم التكليف، لأنه لم يبلغ. شو نسوي فيه؟ يعزر ويؤدب بما يتأدب به مثله. دخل عليكم واحد الآن وقال: ترى أنا رسول الله إليكم، آمنوا بي، ويا ويل لي ما يؤمن بي. تبين أنه مجنون يكفر به، مع أن الذي قاله وادعاه كفر، قال كفرا وادعى كفرا، لا يكفر به لعدم التكليف. وش نسوي فيه؟ نوديه للطائف، صح؟ يعالج لأنه مجنون. الشرط الثالث الاختيار، أن يقع في الكفر مختارا. وضد الاختيار الإكراه، دليله قول الله جل وعلا في النحل: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا. وسبب نزولها يبين معناها، فإنه اشتد أذى وتعذيب الكفار لخباب وعمار بن ياسر وياسر أبوه، حتى سبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فجاءوا يبكون إلى النبي عليه الصلاة والسلام يظنون أنهم كفروا، فأنزل الله فيهم هذه الآية: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا. وهنا مسألة الإكراه فيها إلماحة دقيقة. الإمام أحمد لا يرى أن الإكراه إلا في القلب، في القول لا يرى الإكراه إلا في العمل لا في القول، ويرى غيره الإكراه بالقول والعمل، والعبرة بطمأنينة القلب. ولهذا عتب الإمام أحمد عتبا عظيما على أصحابه يحيى بن معين وعلي بن المديني وأمثالهم لما قاولوا قولا مجملا في القول بأن القرآن مخلوق، وهم يورون قول نقول التوراة والإنجيل والزبور والقرآن كل هذه الأربعة يشيرون إلى أصابع أنها مخلوقة، يتقون أذى الطغام. وعتب عليهم الإمام أحمد وهجرهم في هذا، وهي مسألة اجتهادية يا أخواني، انتبهوا. المسائل الاجتهادية بين أهل العلم لا تحتمل السب والتجريح كما جرى عليه المعاصرون للأسف، وهذا من قلة الفقه وضعفه. والصحابة حصل بينهم اجتهاد في مسائل مثل هذه وأعظم، ومع ذلك لما كان عملهم لله وديانتهم لله ما أفسد هذا بينهم رضي الله عنهم. الشرط الخامس الرابع: القصد، أن يقع في الكفر الأكبر قاصدا. وضد القصد ماذا؟ الخطأ. وألحق العلماء بالخطأ التأويل، فإن التأويل ضرب من ضروب الخطأ ونوع من أنواعه وفرد من عموم أفراده. ودليله الذي تضمن مثاله أيضا ما جاء في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم في الذي أضل راحلته في فلاة من الأرض وعليها طعامه وشرابه وسبب نجائه من الهلكة، آيس منها بعد طلبها فأسند ظهره إلى جذع شجرة ينتظر الموت، فغفت عيناه فانتبه وإذا خطامها يتدلى أمام عينيه، جاءت فقام فزعا مسرعا فرحا فأخذ بخطامها فقال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك. قال كفرا ولا قال حقا؟ قال كفرا، وهو كفر بالإجماع، لكنه لم يقله قاصدا. قال صلى الله عليه وسلم: أخطأ من شدة الفرح. فهنا تخلف شرط القصد ووجد مانع الخطأ. طيب قلنا منه إيش؟ تأويل. وسأضرب لكم فيه مثلا: نفي علو الله على خلقه كفر، لكن تجدون من الشراح من العلماء من يؤول علو الله على خلقه بأشياء، فهل يكفرون بذلك؟ الجواب لا، لوجود مانع التأويل الذي هو فرد من أفراد الخطأ، سواء تأويلا بتقليد لم ينفرد فيه بإقامة المسألة على أصولها، أو تقليد بوجود شبهة كما سيأتي إن شاء الله في الشبهات. وهذا لا يمنع من القول أن إنكار علو الله كفر. مثاله فيما دون الكفر في البدعة: إنكار الاستواء على العرش، هذا بدعة، والإصرار عليه بعد الجدال وإقامة الحجة يوصل إلى الكفر. لكن الشبهة التي عند بعضهم لا توجب في هذا أن يحكم عليهم بالكفر، وإنما بالتبديع، تبديع هذا القول
وضلاله. هذه مجمل شروط تكفير المعين ومجمل موانعه. ومما جاء فيه من الوعيد والزجر والتهديد الذي يأخذ بقلوب المؤمنين ما في الصحيحين من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لأخيه يا كافر فقد باء به، أي بالكفر، أحدهما إن كان كما قال أو رجعت على صاحبه. فهذا فيه الوعيد. طيب، إن كان كما قال وإلا رجعت على صاحبه، يعني يكون كافرا كفرا أكبر؟ الجواب لا، يبقى على عموم نصوص الوعيد. والسلف الصالح لهم في نصوص الوعيد موقف عظيم دل على رسوخهم وعلى فهمهم. فموقفهم من نصوص الوعيد أن تبقى على عمومها لا تفصل، لأن في الاستفصال فيها إيهان لها وإضعاف لمدلولها. ومثله ما ترجمه الشيخ المجدد في كتاب التوحيد لما قال: باب الخوف من الشرك، وأطلق، فاشتمل الخوف من الشركين الأكبر والأصغر. أما إذا حصل التفصيل ينال ذلك مع قلة العلم وضعف العقل إيهان وإيهام للكفر الشرك الأصغر، ويبقون الوعيد على بابه وعلى عمومه. وهذا فقه دقيق للسلف الصالحين رحمهم الله. وهكذا قوله: من قال لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما إن كان كما قال، وصفه باللائق به، وإلا رجعت عليه. وهذا رجوعه عليه لا يعني أنه كفر بأن اتهم غيره بالكفر، لكن وقع في الوعيد. المسألة الثانية أنه لا يقولها ويحكم بها إلا من هو أهل، إن كان كما قال، لا تكون أسبابا ومسابة ومشاتمة بين الناس، لأن السب له 4 مراحل، أعظمها تكفيره، يليه لعنه، يليه ثالثا وصفه بالذنب، اتهامه بالذنب ومنه القذف، يليه رابعا مطلق السب: يا حمار، يا خسيس، يا خنزير، يا كلب، كل ما يعاب به مما لم يصل الثانية والثالثة والرابعة. انحرف في التكفير طوائف، أشهرهم الوعيدية. فأما الخوارج فجمهورهم من الأزارقة والنجدات والصفرية كفروا الناس بمطلق الذنب، بل بمعنى أدق، انتبهوا لها طلاب العلم، كفروا الناس بمطلق ما يعتبرونه ذنبا، فما اعتبروه ذنبا لزموا عليه لوازمه وألزموا عليه لوازمه. ولاحظوهم في الجدال والنقاش في زمانكم هذا، داعش مثلا، قبلها القاعدة، عندهم هذا المعنى، خصوصا مع ولاة الأمور العلماء والأمراء، ما يظنونه ويتوهمونه ناقضا يطلقونه عليه. وهذا لمسناه معهم في جدالهم وفي نظارهم على هشاشة في علمهم وضعف في عقولهم وتصورهم. أقام الربا إذن استحله، صار الاستحلال بمجرد الفعل. لاحظتوا؟ في مثل هذا الاضطراد واللوازم. ولازم الكفر ليس بالضرورة أن يكون كفرا، حتى تجتمع في المعين 4 التي سمعتموها من شروط تكفيره وتنتفي عنه 4 بموانعه. مسألة أخرى وهي مسألة الاستتابة. فالاستتابة أمر خارج في تكفير المعين بإقامة الحد عليه، فقد يكفر ولا يقام عليه الحد، لكن الاستتابة من شأن ولي الأمر لإقامة حد الكفر عليه. والاستتابة جاءت بها السنة النبوية في أحاديث في غير الصحيحين.
وعلي رضي الله عنه أمير المؤمنين وهو الخليفة الراشد لما قالت فيه السبئية ما قالت: أنت أعظم الأمر جدا واستعظمه، فحبسهم، ثم أمر مولاه قنبر أن يأتي بالفعلة العمال، فشقوا أخاديد في الكوفة وأوقدها نيرانا، فأخرجهم كل يوم 3 أيام الضحى، يقول: ويلكم توبوا وعودوا عن مقلتكم وإلا ألقيتكم في النار. فكانوا يقولون: أنت أي أنت الله. في اليوم الرابع لما لم يتوبوا ألقاهم في النار. قال قولته المشهورة: إني لما رأيت الأمر أمرا منكرا أججت ناري ودعوت قنبرا. وهذه الاستتابة عليها اتفاق السلف ومضي الخلف على أن من أتى كفرا يستتاب قبل إقامة الحد عليه. قالوا: لا يرى بارقة السيف على رأسه 3 أيام ويصر على كفره ألا يرجع عنه، إلا وهذا قد قطع المعذرة بينه وبين الناس. ومثله ما قاله العلماء في تارك الصلاة، أنه ماذا؟ يستتاب 3 مرات، ويستتاب 3 مرات في 3 أيام، ذكروها في باب أحكام المرتد. فإن قتل تجري عليه في الدنيا أحكام المرتد، فلا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه ولا يدفن مع المسلمين ولا يورث منه ورثته المسلمين. هذا في أحكام الدنيا. هل يقطع له بالنار؟ الجواب لا، لا يقطع له بالنار لعدم علمنا بما ختم له به. قد يكون تاب بينه وبين الله، ولكن يقيدونه: إن مات على ما قتل عليه فهو في النار. إذن عندنا 3 مستويات، 3 مراحل. الأولى الحكم بكفره بعينه، الثانية إقامة حد الردة عليه بقتله، والذي يقيمه فقط من له ولاية، ولاة الأمور. الثالث القطع بأنه في النار. لاحظتم هذه المستويات ال3 تراها مهمة، وهذه تغيب معانيها عن كثير من العوام ومن أتباع الفرق ومن بعض طلبة العلم، فيجازفون في وصف التكفير، ومثله المجازفة في وصف التبديع الذي يوصل للتكفير. والعلماء يقولون إن الوسائل لها حكم المقاصد. يقول الشيخ ابن سعدي في نظمه القواعد: وسائل الأمور كالمقاصد واحكم بهذا الحكم للزوائد. خالف في هذا الخوارج في جمهورهم أنهم كفروا بمطلق الذنب بل من لوازم هذا الذنب، وخالف فيه المعتزلة وهم من الوعيدية، فخالفت الخوارج في اسمه في الدنيا ووافقوه في حكمه في الآخرة. فصاحب الذنب عند الخوارج في الدنيا كافر خارج من الملة، حلال الدم والمال، وإذا مات، وهذا مبدأ الحكم الأخروي، فهو في نار جهنم خالدا مخلدا فيها. خالف جمهور الخوارج الإباضية، فقالوا إن صاحب الذنب في الدنيا كافر كفر نعمة لا كفر ملة، يتأولون قول الله جل وعلا: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. المعتزلة وش قالت؟ صاحب الذنب في الدنيا خرج من الإسلام والإيمان ولم يدخل الكفر، بل هو في منزلة بين المنزلتين. وهذه أول بدعة ابتدعتها المعتزلة ففارقت فيها الجماعة. ما المنزلة بين المنزلتين عندهم؟ صاحب الذنب في الدنيا لا مؤمن ولا كافر، لا مع هؤلاء ولا مع هؤلاء. فقال الناس للمعتزلة: وش اسمه؟
فسموه الفاسق الملي. والفاسق الملي عند المعتزلة هو الذي لا مؤمن ولا كافر في الدنيا، والفاسق الملي عند أهل السنة هو صاحب الكبيرة، مؤمن بإيمانه فاسق بكبيرته. انتبهوا لا يختلط عليكم الأمر، لا يدخل عباس مع دباس، يزعل دباس من عباس. طيب هذا اسمه في الدنيا، ما حكمه في الآخرة عند المعتزلة؟ حكمه في الآخرة أنه خالد مخلد في النار. وضحت يا أخواني؟ سؤال: ما الفرق بين قولي الإباضية والمعتزلة؟ في فرق؟ ما الفرق بين قول الإباضية وهي إحدى فرق الخوارج وإن تبرأت منها؟ فهنا الإباضي نحن لسنا خوارج، يتبرؤون من الأزارقة اتباع نافع بن الأزرق، ومن النجدات اتباع نجده بن عامر اليمامي، ومن الصفرية اتباع زياد بن الأصفر. لا يتبرؤون من المحكمة الأولى. ما الفرق بين قول الإباضية وقول المعتزلة في صاحب الذنب؟ تفضل. لا، هذا قول المعتزلة ما هو بالإباضية. الإباضية يقولون كافر نعمة. طيب المعتزلة يقولون في منزلة بين الكفر. وش الفرق بينهما؟ الفرق في المنزلة، ما في الآخرة ما زالت كبدي حارة تبي لي يبردها بالجواب. يا ولدي. أي في عبد الله جعفر في شيء؟ اسمعوا الجواب. الفرق بين الإباضية والمعتزلة فارق لفظي، أما الحقيقة فواحدة. فعند المعتزلة لا يجرى عليه أحكام الكفر في الدنيا، وعند الإباضية كذلك، كفره كفر نعمة لا كفر ملة يستوجب إحلال دمه وماله وعرضه. ولهذا الفرق بينهما فرق لفظي، ولأنهم يتفقون في حكمه الأخروي، ولأن الإباضية والإمامية الجعفرية كاظمية موسوية عشرية والزيدية هؤلاء الثلاثة هم ورثة المعتزلة. أين المعتزلة بعد القرن الثالث؟ لا كيان لهم إلا ما وجد في أواخره في بعض جبال خراسان وجهاتها. وضحت يا أخواني؟ طيب، وهنا تسمعون في كتب المقالات إذا قال العلماء إن المعتزلة مخانيث الخوارج. ما معنى هذا اللفظ؟ المخنث عند الفقهاء والعلماء له معنى، وعند العوام والدشير له معنى ثاني، ونحن نتكلم بأسلوب العلماء. فالمخنث عند العوام والدشير هو من يرضى على نفسه العيبة، هذا مخنث، تشبه بالنساء، فعل به وما إلى ذلك. المخنث عند الفقهاء هو من له عضوان في خلقته، عضو أنثوي وعضو ذكري، يسمى مخنث. فإن بال من أحدهما غلب جانب العضو الذي يبول منه، فإن بال من عضو الرجل صار له أحكام الرجولة والذكور، وإن بال من عضو المرأة من فرجها صار له أحكام النساء. البلشة يا عبد الله جابر إذا بال منهما جميعا، حرك يده. إذا بال منهما جميعا يسمونه بالخنثى المشكل الذي يمركم أحكامه في الفرائض وفي غيرها. وضحت يا أخواني؟
هنا نعود مرة من الفقه إلى العقيدة. لماذا وصف أهل الفرق المعتزلة بأنهم مخانث الخوارج؟ لأنهم وافقوهم في حكمه الأخروي وجبنوا عن أن يوافقوهم في اسمه الدنيوي. يقول الحافظ ابن رجب، وهو قول عامة السلف: ومسائل الأسماء والأحكام أهم مسائل الدين. أسماء الناس في الدنيا والشيء، وأحكامهم في الآخرة ما هي؟ ولهذا هي عنوان مسائل الإيمان في الخلاف فيها. الفرقة الثانية المنحرفة في هذا الباب، باب التكفير، المرجئة على أصنافهم، ولا يكفرون بالذنب، إنما يكفرون بما يخالف أصوله. فالمرجئة المحضة الجهمية الكافر عندهم من جهل ربه. الأشاعرة وجمهور المتكلمين الكافر من كذب، ومن باب أولى لو جحد. الكرامية الكافر من لم يقل لا إله إلا الله، لأن الإيمان عندهم بالنطق، وهكذا. وضحت هذه؟ نعم. وبه تعلمون عناية السلف العظيمة بهذا الأصل، أصل الإيمان وفهم مسائله. أول ما يذكرونه في مصنفاتهم مسائل الإيمان. أول كتاب في البخاري بعد كتاب بدء الوحي وشو؟ الإيمان. وفي مسلم أول كتاب في جامع الصحيح الإيمان. كتب السنة المسندة، سنة للإمام أحمد، السنة رواية عبد الله عنه، للخلال، لابن أبي عاصم، للالكائي، لابن خزيمة. أول ما يبحثون فيه بحوث الإيمان، لعظم خطر قول الوعيدية من جهة، وقول المرجئة من جهة أخرى، وهو معنى قولهم: ومسائل الأسماء والأحكام هي أهم مسائل الدين. أختم هذه بمسألة: ما أسماء الناس في الدنيا عند أهل الإيمان، عند أهل السنة؟ أسماءهم في الدنيا ثلاثة بالنسبة لأهل الإيمان: مؤمن، أو مؤمن فاسق، وهو المقارف للكبيرة مع إيمانه، فاسق بإيمان أو بكبيرته ومؤمن بإيمانه. الثالث مؤمن عاصي، وهو المقارف للصغيرة. طيب، والكافر الحكم واحد لكن يختلف موجب كفره: كافر مرتد، كافر أصلي، منافق، وهو الذي يسمونه بالزنديق، من أظهر خلاف ما أبطن أو ارتكب ناقضا من النواقض. من ارتكب ناقضا من النواقض يسمى بماذا؟ بالزنديق، وهذا كثير يأتي في كتب الفروع. حد الردة أحد الحدود السبعة التي كثر اللغط والتشويش والإيهام عليها في هذه الأزمان. الحدود الشرعية التي وردت في الشرع 7، أي لها عقوبات مقدرة، وهي حد لله لا يجوز التنازل فيها. ما هي؟ نبي 7 كلها يا أخوان. اللي يعرف يعطينا يمناه لا عدمناه. 7 كلها. أنا ما أبيع بالتقسيط، أبيع جملة. لا التقسيط ما أبيع. يا أخواني 7 كلها. يلا. الواجب؟ لا، أنا ما سألت عن الأحكام الشرعية، أنا سألتكم عن المولات اللي في طريق أبها الخميس. يا أخواني دائما فهم السؤال إيش؟ نصف الإجابة. وش سألتكم عن؟ الحدود الشرعية التي فيها حد شرعي. كم هي؟ 7. ما هي؟ تفضل. أي
نعم. ابدأ باللي تبي بس عطنا إياها. السحر من الردة. نعم. عجل عبد الله جابر بيجاوب. يا عبد الله جابر. الله أعلم. سم. اللواط يدخل في الزنا. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. عدوا معي يا أخواني. حد القذف وش حده؟ جلد 80 جلدة. حد السرقة باجتماع شروطها قطع اليد. حد شرب الخمر استقرت الشريعة على أنها 80 جلدة. حد الزنا للزاني غير المحصن جلد 100 وتغريب عام. حد الزنا للزاني المحصن رجمه بالحجارة حتى يموت. حد الحرابة في أحكامها الثلاثة: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فساد أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم. الآية في المائدة. ولهذا انظروا إذا جاء الحكم وسمعتموه وحكم صدر الصك الشرعي بقتله حرابة ليس لولي الأمر أن يعفو ولا لأولياء الدم المقتول أن يعفون. خلاص الحرابة حكم لله. وبينما إذا صدر الحكم بقتله تعزيرا لصاحب الصلاحية أن يعفو. كم صارت الآن؟ 6. الحد السابع الردة، وهو حد مجمع عليه عند حد الردة، وحده القتل بقول الله جل وعلا: هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإسلام. بقوله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى 3 ومنها التارك لدينه المفارق للجماعة. وفي قوله صلى الله عليه وسلم في حديث جابر: حد الساحر ضربة بالسيف. وقد قتل عمر وحفصة وجندب قتلوا السحرة. كم صارت الحدود؟ 7. يقول أخونا: حد البغي. ما البغي؟ الخروج على الجماعة، قطع الطريق. هذه ترجع إلى إما حرابة وهي الأصل، أو ترجع إلى أن يسفك الدماء فيقاد به قصاص. والقصاص ليس حدا، لأن الحد لا يجوز التنازل به، وإنما القصاص حق. عندنا حد وعندنا حق. القصاص وشو؟ حق إذا طالب به أولياء الدم بالقود. هذه يا أخواني جملة أصول مسائل التكفير. أصلت هذا التأصيل لما أرى فيه من الحاجة الماسة إلى بيانها، والعلماء أفردوها وتكلموا عليها، والفقهاء ذكروها مطولة في كتاب الحدود ويفصلونها فيه من خلال ذلك. نعم. ولا نقول لا يضر مع الإيمان ذنب لمن عمله. ولا نقول لا يضر مع الإيمان ذنب لمن عمله كما تقوله المرجئة. وهذا الموضع استأنسوا به على مسألة الخلاف بين جمهور أهل السنة ومرجئة الفقهاء، هل هو خلاف حقيقي أو لفظي؟ المرجئة يقول لا يضر مع الإيمان ذنب، كما أنها لا تنفع مع الكفر طاعة. لا نقول بذلك. الإيمان تضره الذنوب، تنقص الذنوب الإيمان، وأشد إنقاصها منه الكبائر. نعم. ونرجو للمحسنين من المؤمنين ولا نأمن عليهم ولا نشهد لهم بالجنة.
ونرجو للمحسنين من المسلمين. من المحسن؟ الطائع المؤمن. ونرجو للمحسنين المؤمنين ولا نأمن عليهم البوائقة وسوء الخاتمة والوقوع في الهلكة. وهذا ناحية مهمة. لم يأمن السلف على أنفسهم، فكيف يأمن على غيرهم؟ قال: ولا نشهد لهم بالجنة. من الذي يشهد له بالجنة؟ يشهد له بالجنة في القول الصحيح للأنبياء عليهم الصلاة والسلام، ويشهد بالجنة أيضا لمن شهد له النص الشريف بذلك كتابا وسنة. ممن شهد له النص الشريف بالجنة من؟ آسية بنت مزاحم، ومريم بنت عمران. وشهد النبي للعشرة في الجنة، ولعائشة وأمهات المؤمنين وفاطمة وأمها، شهد لفاطمة وأمها بالجنة، للحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، لعكاشة بن محصن الأسدي، لبلال لما قال: إني أسمع خشخشة عليك في الجنة. طيب، والقول الثاني يشهد للجنة فقط للأنبياء، قاله محمد بن حنفية. والقول الثالث يشهد بالجنة لمن شهد لهم المؤمنون. أخذوا من عموم قوله صلى الله عليه وسلم لما جيء بجنازة فأثنى عليها المسلمون خيرا قال: وجبت. وأتي بأخرى وأثنى عليها المسلمون شرا قال: وجبت. قالوا: ما وجبت يا رسول الله؟ قال: هذه أثنيتم عليها خيرا فوجبت لها الجنة، وهذه أثنيتم عليها شرا فوجبت لها النار. كدتم، حطوا خط تحت كلمة كدتم، كدتم أن تعرفوا أهل الجنة من أهل النار، أنتم شهداء الله في خلقه. بماذا قطع بين الجنازة الأولى في الجنة والثانية في النار؟ بكلام النبي عليه الصلاة والسلام. إذا رجع ذلك إلى الأصل الذي أصلناه: لا يشهد بالجنة إلا من شهد له النص الشريف بذلك. قوله أنتم شهداء الله في أرضه من باب الرجاء وإحسان الظن، كما قال الماتن: ونرجو للمحسنين من المؤمنين، لكن ما نقطع ولا نجزم. وقوله كدتم ليس معناها أنها وصلتم، لأن مفعال المقاربة. لو قال لكم واحد: نشهد الأئمة الأربعة بالجنة، نقول لا، لكن نرجو لهم. نشهد لعلماء الإسلام الكبار بالجنة، نقول لا، نرجو لهم ذلك. وضحت يا أخواني؟ والخلاف فيها خلاف اجتهادي بين أهل السنة محتمل، كما الخلاف في الرسل للجن، منهم رسل ولا نذر، وكما سبق في نظائرها في رؤية النبي صلى الله عليه وسلم لرب ليلة المعراج في مسألة الكرسي ما المراد به. هذا هي الخلاصة. نعم. ونستغفر لمسيئهم ونخاف عليهم ولا نقنطهم. نعم، نستغفر لمسيء المسلمين، نطلب له المغفرة، ولهذا شرعت صلاة الجنازة. اللهم إن كان عبدك هذا مسيء فعامله بما أنت أهله. اللهم إنهم أقبلوا عليك وإنهم في حبلك وجوارك. نستغفر لمسيئهم، نطلب لهم المغفرة. ونخاف عليهم من ذنوبهم، توبقهم، لأنهم تحت مشيئة الله، إن شاء عذبهم بذنوبهم أو رحمهم بإيمانهم. ولا نقنطهم، لا نقنط أحياء بذنوبهم ولا أمواتا وقع منهم الكبيرة والذنب دون الكفر، لأن التقنيط كبيرة من كبائر الذنوب. ما التقنيط؟ هو الذي جاء في حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: الكبائر الإشراك بالله، والأمن من مكر الله، واليأس من روح الله. فما الفرق بين اليأس وبين القنوط؟ الفرق بينهما إذا ذكر جميعا في نص هذا له معنى وذا له معنى، وإذا ذكر أحدهما دخل هذا في الثاني.
القنوط استبعاد رحمة الله أن تدركه، هذا القنوط. واليأس قطع الرجاء برحمة الله أن تدركه وتصيبه. إذن أهل الإيمان أهل رحمة، لا ييأسون ولا يقنطون، بل يخافون على المسيء. وأهل عدل لا يجزمون، بل يرجون للمحسنين من المؤمنين، ويخافون عليهم أن يأمنوا، ولا يشهدون لأحد بالجنة إلا من شهد له النص الشريف بذلك. رأيتم المنهج العدل والوسط الخيار؟ هذا مما ذكره العلماء في خصائص أهل السنة، أن منهجهم منهج عدل ووسط وخيار. نعم. والأمن والإياس ينقلان عن الملة، وسبيل الحق بينهما لأهل القبلة. لما ذكر هذا وهذا ذكر أن الأمن والإياس، الأمن من مكر الله واليأس من روح الله، ينقلان عن الملة شيئا فشيئا. نبدأ بالأمن، ينقل عن الملة حتى يستمرئ الذنوب والمعاصي ولا يبالي إلى أن توقعه في الكفر. حتى قالت المرجئة المحضة: الكافر من جهل ربه، فلازم على قول من يكون فرعون والنمرود وأن يكون إبليس كلهم يكونوا مؤمنين، لأنهم يعرفون الله ما يجهلونه. والإياس هو طريقة الخوارج والوعيدية، ييأسون، يقنطون، يخوفون حتى يخرجوه من الإيمان بكفرهم بوقوعهم بمطلق الذنب. وأهل السنة وسط بين هذا وهذا. الأمن والإياس ينقلان، أي سببا للانتقال عن ملة الإسلام إلى ملة غيره. وأهل السنة عندهم منار، وهو أنهم ليست الجنة والنار بأيديهم، وإنما هم ناصحون ومعلمون ومرشدون، دالون على الخير محذرون من الشر. وإنما الذي يحكم في أحكام الدنيا من هو؟ الحاكم الشرعي. أختم بمسألة تتعلق بهذا مهمة، قالها أئمة السلف ومنهم سفيان الثوري. وش قال؟ ترى لها علاقة بالتكفير ولها علاقة بهذا المنهج. يقول رحمه الله: الناس عندنا مؤمنون وكفار في الظاهر، وأما سرائرهم وبواطنهم فإلى الله جل وعلا. يعني نجري عليهم في الدنيا أحكام الظاهر وأحكام الآخرة والخاتمة والنيات إلى ربهم سبحانه وتعالى. هذا منهج أهل الإيمان الذي يجانب طرائق الصبيان، وإن تعلقوا بالعلم والعلماء وبالطلب وبجادة ينسبونها إلى السنة والجماعة. وما أضر على الناس من الجهل، وأضر من الجهل البسيط الجهل المركب. والله يا أخواني ضرر، أي ضرر؟ لأن الجهل بنوعيه بسيط أو مركب يصاحبه العناد الذي يكبر في نفسه وفي جماعته إلى أن يتحزبوا ويفترقوا، يقع الفشل في هذا التفرق، ومدرجته في الافتيات على العلماء وعلى ولاة الأمور. طيب إذا افتاتوا حطوا واحد منهم عالم، كبروه وانفخوه بالكيماوي حتى صار عالم وهو ما هو بشيء. وأهل السنة في هذا أهل ورع وأهل إنصاف وعدل، ينزلون الناس منازلهم. وقاعدتهم أن كل من كثر علمه قل إنكاره، يراعي الخلاف في مواطنه، متى يراعى متى ما لا يراعى، متى يلزم متى ما لا يلزم. وعوارض الأحكام، الجهل، الخفاء، عدم بلوغ الحجة، عدم بيان الحجة وظهورها، كلها معتبرة. ولهذا في حد الردة يدرأ الحد بأدنى شبهة، بأدنى شبهة يدرأ الحد، لأن عندنا قاعدة في الحدود أن الحدود تدرأ بماذا؟ بالشبهات، بأدنى شبهة. لهذا الحديث المخرج في الصحيحين ولقوله: ولأن الحد حق لله
وحقوق الله مبناها على العفو والمسامحة. من سب الله ثم تاب لا يقام عليه الحد، مع أن سبة الله كفر. من سب الرسول ثم تاب يقام عليه الحد. حق الله مبني على العفو والمسامحة، حق الخلق مبني على المشاحة. ولما وقع فيها الخلاف في القرن الثامن في أوله في ساب الرسول، ألف شيخ الإسلام كتابه الجليل الصارم المسلول على شاتم الرسول، ونقل فيه إجماع العلماء على كفره وعلى إقامة الحد عليه. الله المستعان. نفتح المجال للإخوان في الأسئلة ولا لا أكمل الجزء الباقي ولا نخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه. أعدها. ولا نخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه. نعم، لا نخرج العبد من الإيمان إذا دخل في الإيمان لا يخرج منه حتى يجحد ما أدخله فيه. ما الذي أدخله في الإيمان؟ ولا نخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه. أدخله في الإيمان أمران: الشهادتان ثم الاستقامة عليهما. إن دخلتوه بالشهادتين فقط رجعتم لمذهب الإرجاء، وأنا والله ما ودي لكم بهذا، أنهاكم عن هذا. إذن أدخله في الإيمان أمران، ما هما؟ الشهادتان والعمل بهما والاستقامة عليهما. قد أجمع السلف الصالح على أن من قال لا إله إلا الله ولم يصلي أنه ليس بمسلم، وهي مسألة حكم تارك الصلاة الشهيرة، وخلاصتها أن تارك الصلاة عمدا أو جحدا لوجوبها أو تهاونا في أدائها أنه في الجميع كفر مخرج من الملة على تراتبه، فالجاحد أشد كفرا من المتهاون. ودليله القرآن في أول براءة: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. الآية الأخرى: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. تابوا من أين؟ من الشرك، وأقاموا الصلاة. وللحديثين قول النبي صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة، حديث جابر في صحيح مسلم. وحديث بريدة: العهد الذي بيننا وبين مصطفى من تركها فقد كفر. يقول عبد الله بن شقيق: أدركت أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر إلا الصلاة. وأعلم الناس بالإجماع في القرن الثالث من هو؟ الفقيه الشافعي، ويلقب بالشافعي الثاني. ما اسمه يا ترى؟ أقربها لكم. توفي عام 294. ها؟ لا، وزني عقبة. ها؟ من هو؟ لا، محمد ابن نصر المروزي، صاحب كتاب تعظيم قدر الصلاة، فإنه نقل فيه إجماع السلف على كفر تارك الصلاة، ولم يفرقوا بين تركها جحدا أو استهانة أو عبثا، وإنما وقع الخلاف متأخرا في التفريق بين هذا وهذا. وهذا الخلاف للعالم أن يراعيه على الأعيان وإن لم يراعيه في أصل المسألة. ليه؟ لأن حد الكفر ترك الصلاة حد شرعي يدرأ بأدنى شبهة. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. سم. وش فيها؟
نعم. يسأل أخونا ما جاء من الأعمال في فضائلها وأصولها، أنه إذا مات عليها شهد من قال لا إله إلا الله مخلصا بها من قلبه دخل الجنة، من قال لا إله إلا الله وكفر بما من دون الله دخل الجنة، من فعل كذا دخل الجنة. لا، هذه الشهادة بالجنة في العموم، وكلامنا الشهادة للجنة للمعين. هذه مسألة وذي مسألة. الشهيد في سبيل الله ما نقطع له بالشهادة. لماذا؟ لأن معنى القطع له بالشهادة الحكم له بالجنة. وش يدرينا عن ما بينه وبين ربه؟ كما قلنا في ضدها من أقيم عليه حد الردة أو مات على الكفر لا نقطع له بالنار. وش يدرينا اللي بينه وبين ربه؟ لا نفتات على هذا ولا على هذا. نعم. سم. نعم، بإجماع السلف كفر، لكن الخلاف ورد عند أتباع المذاهب الأربعة بعد ذلك، لكن بإجماع السلف تارك الصلاة تهاونا أنه كافر. ولهذا حزه متى؟ عندما يرى بارقة السيف على رأسه، صل إن لم تصل نقتلك، مرة وثنتين وثلاث، ويأبى أن يصلي، ما في عذر بيننا وبينه. نعم. نعم. في قوله صلى الله عليه وسلم العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. ما القدر الذي يكفر بها؟ من أهل العلم، وهذا ما نصره غير واحد منهم شيخنا الشيخ ابن باز، إن ترك صلاة واحدة لا تجمع إلى غيرها حتى خرج وقتها متعمدا كفر. فإن ترك صلاة تجمع مع أختها، العصر يجمع مع الظهر للمرض للمطر للخوف للسفر، فإن ترك الصلاة هذه مع وقتها حتى خرج الوقت الثاني كفر. والقول الثاني أنه إذا ترك أكثر الصلاة، لأن ال تدل على الاستغراق، فلم يصلي في اليوم إلا صلاتين وترك 3، لا يصلي في الأسبوع إلا يوم يومين ترك أكثره. وضحت؟ والله أعلم. متن عقيدة الطحاوي، وهو بالمناسبة آخر المجالس في هذه الدورة، انفسح الله بالأجل ومد في العمر وبارك فيه، أتممناها، وإلا أنتم حلوا الباقي. شيخنا الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن غديان رحمه الله لا أذكر أنه أتم إلا كتابا واحدا، وهو الاعتصام للشاطبي، الموافقات للشاطبي، وأظن كذلك شرح الكوكب، وباقي الكتب نقرأها عليه. فإذا أخذنا ربع الكتاب ثلثه خمسه قال فهمت اللي مضى، قال الباقي أنتم حلوه. يعني علم نفسك بنفسك، طريقة الكبار يعلمون بها طلابهم حتى ينمي نفسه بنفسه ويعلم نفسه بنفسه، لا يلزم أن يتم الكتاب إلى آخره. وهي عليها جمع من العلماء الكبار، الله المستعان. سم بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والإيمان هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان. بدينا بالمعتركات. قال: والإيمان هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان. وين العمل يا الإمام الطحاوي؟ وين غدا العمل؟ هذه أشهر المواضع التي تعقب فيها الطحاوي رحمه الله، وقد حاول شارحها علي بن أبي العز الحنفي العلامة رحمه الله أن يرهمها وأن يعذر له، ولكن هذا غلط في اللفظ لما أخرج العمل عن المسمى. هذا غلط وخطأ وقصور في تعريف الإيمان، أي في مسماه. مسمى الإيمان أي حده وتعريفه. ما الإيمان عند أهل السنة؟ الإيمان عند أهل السنة تفصيلا
يقوم على 5 أشياء. هو قول باللسان، يعني قول لا إله إلا الله يدخل بها الإسلام، واعتقاد بالجنان، يعتقد بلسانه بقلبه ما قاله بلسانه، وعمل بالجوارح والأركان، يزيد بطاعة الرحمن وينقص بطاعة الشيطان. هذه ال5 هي الفارقة في حد الإيمان ومسماه وأثره بين أهل الإيمان أهل السنة والجماعة وبين مخالفيهم. يتبين ذلك ما الإيمان عند الخوارج والوعيدية. إذا قل الوعيدية يراد بهم من؟ المعتزلة والخوارج. الإيمان عندهم قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالأركان، إذا ذهب بعضه ذهب باقيه، وإذا بقي بعضه بقي باقيه. إذن وش الخلاف بينه وبين أهل السنة؟ الزيادة والنقصان، فعندهم أن الإيمان لا يزيد ولا ينقص. المرجئة الله يكفينا شرهم، المرجئة ليسوا قولا واحدا، فقد ذكر غير واحد من أهل المقالات أنهم 11 فرقة في القرن الثالث والرابع، خلاصتهم 5 فرق. نبدأ بأشدهم ولا بأيسرهم؟ وش ودكم؟ نبدأ من فوق من الأشد. أشد المرجئة الجهمية، وهم المرجئة المحضة، الإيمان عندهم هو المعرفة. طيب ما الكفر؟ والجهل. من جهل بربه كفر، ومن عرف الله مؤمن، فيلزم عليه أن يكون إبليس والنمرود بن كنعان وفرعون أن يكونوا إيش؟ مؤمنين، وربي كفرهم. وهذا أقبح لوازم هذا المذهب. يليهم في القبح جمهور المتكلمين الأشاعرة المنسوبون إلى الإمام أبي الحسن الأشعري في طوره الثاني، لما نزع معتزليته ودخل في الكلابية ولم يرجع بعد إلى محض السنة. والإيمان عندهم هو التصديق فقط. إذن ما الكفر عندهم؟ ضده، وهو التكذيب. أيهما أشد، التكذيب ولا الجحود؟ الجحود. ليه؟ لأن الجحود تكذيب وزيادة إنكار وعناد، فدخل فيه الجحود. هذا الإيمان عند من؟ عند الأشاعرة. ومن أهل السنة في هذا الزمان من قال بقول الأشاعرة وهو لا يشعر. كيف؟ قال بقولهم في التكفير ولم يقل بقولهم في الإيمان. قال إن الإيمان هو إن الكفر هو التكذيب والجحود. نقول هذا حقيقة قول الأشاعرة، ولهذا ردت اللجنة الدائمة على من انحرف في هذه المسائل ممن ينتسب للسنة وللسلفية أنهم غلطوا، فكشفت غلطهم بما أصدرته من البيانات. واضح يا أخواني؟ وهذه ميزة المرجعية العلمية، أنها حاكمة لمن حصل عنده ند وخطأ وانحراف. لا يتزيدون، كلمة رد غطاها، بيان الحق بدليله بس. القيل والقال والمهاترات والردود ما هو بلمة. وأنتم في خير. اسمعوا مني هذه الفائدة، أنتم أيها المسلمون في ماذا؟ في خير. استغفر الله. المسلمون في خير عظيم، وأنتم في خير ما دام أن لكم مرجعا من العلماء والولاة. متى الضيعة؟ إذا ذهب العلماء ولا مرجعية لكم، وإذا ذهب الولاة فلا ضبط لأموركم في دينكم ودنياكم من جهتهم. هذه ضيعة وفتنة معها الحيرة والقلق والتفرق والتحزب. وش الدليل؟ ما جاء في الصحيحين في حديث أبي إدريس الخولاني عن حذيفة بن اليمان في حديث الفتن المشهور، ثم قال
وهل بعد ذلك الشر، هل بعد ذلك الخير من شر؟ قال نعم، دعاة على أبواب جهنم تعرف منهم وتنكر. قال فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال تلزم إيش؟ جماعة المسلمين وإمامهم. جماعة المسلمين لا تتأتى إلا بمرجعية من علمائهم وبمرجعية من ولاتهم، لأن العلماء يطاعون في دين الله كما الولاة يطاعون في أمر الدنيا وإقامة حدود الله. قال حذيفة يا رسول الله، وهذا من توفيق الله له، فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال اعتزل تلك الفرق كلها، كل الفرق، حتى من انتسب إلى السنة وانتسب للقرآن والحديث والعلم، تراها دعايات وشعارات الله أعلم بما تحتها، دعوة للقرآن وللحديث والسنة وهي انتصار لفلان وعلان. وين راح القرآن والسنة؟ لاحظتم كيف يتدرج بهم الشيطان؟ تتجارى بهم الأهواء كما يتجارى الكلب بصاحبه. حتى أهل البدع المغلظة بدعتهم يدعون كتابا وسنة. أهل السنة جماعة، ما تنطلي الشعارات ما لم يحققها الدثار والحقيقة. اعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تموت وأنت عاضا على أصل شجرة، لأن العاض على أصل الشجرة يا أخواني لا يتكلم، فيسلم منه الناس ويسلم هو من الناس، لكن يبقى له بهذا العض على أصل الشجرة ماذا؟ يبقى له دينه يصان وعقيدته تحفظ، ولا يلغ فيما يلغ فيه غيره، ويشرب لسانه فيما تطرق إليه غيره، ولو قال الحق لم يسمع له، ولو دعا إليه لم يجب إليه. نعم. الطائفة الثانية من طوائف من؟ الطائفة الثانية الثالثة من طوائف الإرجاء الكرامية، الذين قالوا ماذا؟ إن الإيمان هو النطق باللسان. اتباع محمد بن كرام السجستاني، توفى عام 255، وكان اسمه المرجئة. طائفة الرابعة الماتريدية الذين قالوا إن الاعتقاد أن الإيمان هو اعتقاد بالجنان والنطق باللسان ركن زائد ليس بأصلي. هذا من هم؟ الماتريدية. الطائفة الخامسة مرجئة الفقهاء الذين قالوا إن الإيمان ماذا؟ اعتقاد بالجنان ونطق باللسان، كما قاله من؟ قاله من؟ أنتم مع الرجال ولا لا؟ أي نعم، أنتم مع المهندس. مرجئة الفقهاء قالوا إن الإيمان اعتقاد بالجنان ونطق باللسان فأخرجوا العمل. ما الفرق بين قول الماتريدية وقول مرجئة الفقهاء؟ ترى الماتريدية نقلة نوعية في مرجئة الفقهاء، لأنهم كلهم أحناف في الفروع. وش الفرق بينهم؟ الحنفية مرجئة الفقهاء مرجئة العراق قالوا إن الإيمان إقرار باللسان. الماتريدية وش قالوا؟ إن الإقرار باللسان ركن زائد ليس بركن أصلي. إذن قولهم بين من ومن؟ يا أخواني، بين الفقهاء وبين الأشاعرة. قول الماتريدية بين الفقهاء مرجئة الفقهاء وبين الأشاعرة. نعم. وإن جميع ما أنزل الله تعالى في القرآن وجميع ما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من الشرع والبيان كله حق. نعم، جميع ما أنزل الله في القرآن من الوحي والآيات وما شرعه النبي عليه الصلاة والسلام في سنته من الأخبار والأحكام والأوامر والنواهي كلها حق، لا نردها، لأن ردها رد على الله وردها رد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونعمل بها ونؤمن بها. نعم. والإيمان واحد وأهله في أصله سواء. هذه المسألة الثانية،
والإيمان واحد وأهله في أصله سواء، وهي مسألة ثانية عقب الأولى فيما تعقب فيه الطحاوي رحمه الله، لأنها كلمة حملت أوجه، وهي إلى قول المرجئة أقرب وأوجه. الإيمان واحد، نعم هو واحد ما يتثنى ويتعدد، أما أهله في أصله سواء فأهل الإيمان نفسهم في أصله سواء في القلب يتفاوتون في درجاته. أما أن نقول صاحب الذنوب وأصحاب الكبائر وتارك الأعمال في أصله سواء، نقول لا. ومن هذا الباب جاءت البدعة النكراء، أن إيمان العاصي كإيمان أبي بكر وعمر، أن إيمان الفاجر كإيمان جبريل وميكائيل، ليسوا سواء. وهذا انبنى على أن الإيمان فقط اعتقاد أي معرفة، والإيمان أعظم من ذلك، عمل قلب كما أنه عمل جوارح، وقول قلب بالاعتقاد كما أنه قول الجوارح. هذا الموضع الثاني الذي أشكل على أصل المؤلف رحمه الله، ولهذا تعقب واستدرك عليه، وإن كان حمال أوجه إحسانا للظن به، لكن الحق أحب إلينا منه، ونحن نعتذر عنه وله ما أمكن الاعتذار، لكن مطاعون ومأمورون ببيان الحق وبيان الغلط. نعم. والتفاضل بينهم بالتقوى ومخالفة الهوى. نعم، التفاضل بينهم هذا مما لطف الخلاف فيها، التفاضل بينهم بين المؤمنين بالتقوى وملازمة الأولى ما عليه السلف الصالح، لا بالهوى، بالتقوى ومخالفة الهوى، لأن من خالف هواه أطاع، إذ الهوى هواك ولا هوى غيرك يصرفك عن الحق. في الحديث الذي ذكره النووي في 40 قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. قال النووي: حديث صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. نعم. والمؤمنون كلهم أولياء الرحمن، وأكرمهم أطوعهم. كل المؤمنين أولياء الرحمن، أكرمهم أي أعلاهم في الكرامة والولاية، أطوعهم وأتبعهم للقرآن. هذه مسألة الولاية. من أولياء الله؟ كل مؤمن تقي فهو لله ولي. قال الله جل وعلا: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. من هم؟ الذين آمنوا وكانوا يتقون. في الصحيح صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: من عاد لي وليا فقد بارزني بالمحاربة، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل، يعني مع إيش؟ مع الفرائض حتى أحبه. فإذا أحببت كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي عليها. ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت، ولئن استغفرني لأغفرن له، وما ترددت في شيء ترددي في قبض نفس عبد المؤمن يكره الموت وأكره مساءته. هذا أصل الولاية. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. والناس في الولاية أقسام 3: منهم من له الولاء التام، من هم؟ الأنبياء والصديقون. ومنهم من له العداوة التامة، وهم جنس الكفار بأصناف كفرهم وأنواعهم. ومنهم المرتدون. الصنف الثالث من له ولاية من وجه وعداوة من وجه، محبة من وجه وبغض من وجه ثاني، وهم كل من جمع طاعة ومعصية، سنة وبدعة، إيمان وكفر. يجتمع الإيمان والكفر؟ نعم، الإيمان مع الكفر الأصغر، لا يجتمع إيمان مع كفر أكبر، يتنافيان.
لا يجتمع إيمان مع شرك أكبر، يتناقضان. لا يجتمع إيمان مع نفاق أكبر اعتقادي، يتفاسلان. لكن يجتمع إيمان مع كفر أصغر وشرك أصغر ونفاق عملي، فله ولاية على إيمانه وله براءة وعداوة وبغض على معصيته وبدعته وكفره. طيب، الولاية لله بهذين القيدين. من خالف أهل السنة؟ طوائف. الصوفية عندهم الولاية بالكرامة، من وقعت له الكرامة فهو ولي، فذهبوا يطلبون الكرامات ويستتبعونها ويتمنونها حتى توسعوا، فجعلوا المنامات من الكرامات والمكاشفات من الكرامات والفيوضات المزعومة عندهم من الكرامات، بل تطور الأمر إلى الخوارق الشيطانية جعلوها من الكرامات، لأن لا ولاية عندهم إلا بكرامة، والولي عندهم أعلى من النبي كما سبق في قول متفلسفتهم. انحرف فيه الروافض: لا ولاء إلا ببراء، لا ولاء لآل البيت لعلي إلا بالبراءة ممن جحده الإمامة، وهم أبو بكر وعمر وعثمان والصحابة رضي الله عنهم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولهذا أصل الأصول في دين الرافضة الإمامة. من لم يؤمن بالإمام المعصوم لا ينفعه إيمان بالله ورسوله وملائكته وكتبه واليوم الآخر، وهو كافر في نار جهنم. ولهذا أشد المذاهب والفرق تكفيرا الروافض والخوارج والمعتزلة والجهمية، أشد من يكفر مخالفهم هم، ويرمون بأدوائهم: رمتني بدائها وانسلت. يدندنون ومعهم المستشرقون والمستعربون في اتهام أهل السنة والجماعة ودعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب والسلفيين بأنهم يكفرون. انهزم بعض السلفيين فقالوا: حنا بتكفيريين، إلا نكفر من كفره الله ورسوله ولا كرامة. أما نفي التهمة ردة فعل من جهلكم، عالجتم الجهل البدعة بالجهل. ولهذا أحدثوا مصطلحا جديدا: التكفيريين. هذا ما هم مصطلح عند الأوائل. الذي يكفر بغير ذنب يسمى خارجي، والذي لا يكفر يسمى مرجئ. فأنت ابتدعت مصطلحا جديدا ودرج للأسف، وأصبح من الناس من يخاف يرتعد منهم لئلا يتهموه أنه تكفيري أو يتهم بأنه مرجئ. صار العمل لمن؟ خوفا من هؤلاء، لا رجاء لثواب الله. وهذا من المزالق الخطيرة تزلق بالناس حتى تخرجهم عن السنة، وإن زعموا تمسكا بها واستمساكا عليها، لأنهم اختزلوا السنة إلى ما رأيك في فلان وما مذهب فلان. ضاع العلم في هذه الأمور لأن الذين قادوهم ليسوا علماء. وضحت لكم هذه يا أخواني؟ من مدة ما هي بيسيرة، ويحاول أن يسحب البساط من لدن العلماء الكبار أن يقودوا الناس ويبينوا لهم دينهم، في ترئيس صغارا عدوهم كبار، فإذا رد الكبار على هؤلاء قالوا: إيه هذا مذهب الوهابية، عندهم غلو وشدة في التكفير. وخذ من هذه الشنشنة التي تتكرر، والاسطوانة المشروخة التي تعاد وتبدأ. وأبشركم أهل العلم مدركون لهذه البدعة ولغورها وآثارها، يبينون دين الله، رضي من رضي وغضب من غضب، يتأدبون مع أهل العلم أمثالهم، لكن الحق أحب إليه من كل شيء. وما من شرط أحد أن لا يخطئ، إنما الخطأ والضلال في العناد على الخطأ والمنافعة عنه والتبرير له، هذا الخطأ، وإلا ما حد يدعي العصمة. وانحرف في هذا الباب أيضا الخوارج، فالأولياء عندهم من لم يرتدوا، فإن أتى ذنب خلاص ناقضوه إلا أن يتوب،
يبتلون أيامهم كلها اغتسال وتوبة اغتسال وتوبة، ما حد يسلم من الذنب. وانحرف فيه المعتزلة أيضا في مسألة الأسماء، وهدى الله أهل الإيمان وأهل السنة والقرآن والجماعة إلى أن ولي الله هو كل مؤمن تقي، وهم متفاوتون، أكرمهم أفعل التفضيل أطوعهم للقرآن والحديث، وأمثلهم لحكم الله وحكم رسوله صلى الله عليه وسلم. نعم. وإن الإيمان هو الإيمان بالله. لا هذا النبي نقف عليه، هذه ما شاء الله هذه بدأة مناسبة في مقام ثاني، رجوع إلى إجمال بعد تفصيل، وتأصيل للإيمان بعد ذكر ما فيه. تبقى مسألة واحدة أشير إليها يا أخواني، وهي مسألة جديرة بالعناية. عرفنا مذهب مرجئة الفقهاء، فمن هم مرجئة الفقهاء؟ من هم؟ هم مرجئة العراق أهل الرأي. أولهم حماد بن أبي سليمان شيخ أبي حنيفة من صغار أتباع التابعين، تبعه على قوله الإمام أبو حنيفة. خالف الإمام أبا حنيفة في هذا صاحباه أبو يوسف ومحمد بن حسن. تبع أبا حنيفة على ذلك جمهرتهم. وبالمناسبة أكثر المعتزلة إن لم يكونوا كلهم في الفروع على طريقة مذهب الحنفية، وهذه ازدواجية عجيبة. فإن الحنفية هم إلى الإرجاء، والمعتزلة هم في إيش؟ في الإيمان بالوعيدية. وهذه الازدواجية تتكرر. لخصها لكم: أتباع المذاهب أتباع أبي حنيفة الآن جلهم ماتريدية من القرن الخامس وما بعده. أتباع الإمام مالك في مذهب المالكية ومذهب الشافعية جلهم وشو؟ أشاعرة. هل كان الإمام مالك والإمام الشافعي هل كان أشعريا؟ هل كان أشعريين؟ الجواب لا. الازدواجية هذه والتناقض وجد عند الحنفية لما اتبعتهم المعتزلة، ووجد عند هؤلاء الأتباع لما خالفوا أئمة المذاهب، لأنهم قلدوا علماء وأئمة متأخرين نحلوهم هذه المذاهب. ثم لا تكاد تجد أشعري بعد القرن الخامس وأواسط السادس إلا لا تكاد تجد صوفي إلا وهو أشعري، لما أدخل عالمان كبيران التصوف في الأشعرية. من هما؟ أبو القاسم القشيري صاحب الرسالة، ثم بعده أبو حامد الغزالي محمد بن محمد الغزالي صاحب الإحياء. فلما أدخلوا الصوفية في الأشعرية كان ما كان من هذا الغلط. هل الخلاف مع مرجئة الفقهاء بين أهل السنة مرجئة الفقهاء خلاف حقيقي أو لفظي؟ وش رأيكم؟ وش دليلك؟ يا أخواني، إن قلت حقيقي وش دليلك؟ أعطيكم الخلاصة. الخلاف بين مرجئة الفقهاء والخلاف بينه وبين أهل السنة خلاف لفظي في أكثر صوره وأكثر مسائله، وخلاف حقيقي في بعضها. مرجئة الفقهاء الإيمان عندهم هو نطق واعتقاد، أخرجوا العمل عن مسمى الإيمان، وهذا غلط. الإيمان عند أهل السنة نطق باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالأركان، يزيد بطاعة الرحمن ينقص بمعصية الشيطان. لماذا قلنا إن أكثره لفظي؟ لأن أعظم المذاهب الأربعة ترتيبا للعقوبات الدنيوية والجزاءات الأخروية على ترك العمل هم الحنفية.
أوسع المذاهب في الحدود وفي العقوبات وفي بيان الردة قولا وفعلا هم الحنفية، ولهذا ألفاظ الكفر أكثر ما تكون عنده، وربما تشددوا قالوا من صلى بغير وضوء متعمدا كفر، قالوا لأن هذا الفعل لا يصدر إلا من مستخف مستهزئ، والجمهور على خلافه أنه مرتكب لكبيرة. من لاحظ هذا المعنى في ترتيبهم الجزاءات والعقوبات الدنيوية والأخروية على ترك العمل قال أخطأوا بإخراج العمل عن مسمى الإيمان، لكن الخلاف معهم ليس حقيقيا لأنهم رتبوا الجزاءات الأخروية عليه. ويكون الخلاف حقيقي إذا قالوا إن الإيمان لا يزيد ولا ينقص، إيمان الفاجر كإيمان الطائع، إيمان العاصي كإيمان أبي بكر وجبريل، هذا خلاف حقيقي. أو قالوا الإيمان لا يتبعض، شيء واحد إن ذهب كله أو بقي كله. ويوهمه قوله رحمه الله، قول الطحاوي وأهله في أصله سواء، يوهم هذا وإن لم يكن صريحا حريا به. ويجعل الخلاف حقيقيا أيضا، يجعل الخلاف بينهم حقيقيا إذا قالوا إن الإيمان لا يصح الاستثناء فيه، أنا مؤمن إن شاء الله، فيكون حقيقي عندئذ. أسأل الله جل وعلا أن يعصمنا وإياكم بعصمته، ويهدينا بهدايته، ويختم لنا بطاعته وهو راض عنا غير غضبان، كما أسأله جل وعلا بوجهه الكريم فردوس الأعلى من الجنة، وندخلها بغير حساب ولا عذاب لنا ولكم ولوالدينا ووالديكم ومشايخنا وولاتنا وذرارينا ولجميع المسلمين والمسلمات، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم، في شيء الإخوان سم. هذا السؤال الذي أوجهه لك بعدما درست الآن جل الطحاوية، وش رأيك؟ هل يقول بقول المرجئة أو بقول أهل السنة أو عنده تردد؟ نعم، عنده ماذا؟ عنده إيهام وتردد. في الجملة هو مع أهل السنة، لكن في بعض المسائل حصل فيها هذا الإشكال وهذا اللغط. نعم، سم. من أسماء إيش؟ نعم، هل رقيب وعتيد من أسماء الملائكة؟ هذا محتمل، وقد قال به بعض المفسرين، والأظهر والله أعلم أنها من أوصافهم لا من أسمائهم. رقيب يرقب وعتيد يعد. أي نعم، والله أعلم. نعم، سم. الفرق بين القضاء والقدر فرق لطيف، لا كبير طائل تحته، وإنما يتكلمون فيه في فرق لغوي له بعض الأثر بالمعنى الاصطلاحي، وأنا قصدت أني ما أخوض فيه لأن الفائدة منه والطائل منه يسير، ولهذا بعض المسائل لا تصلح لكل أحد. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم، 3 أبشر. نعم، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله. من يعد لنا، أي هذا تستاهل سؤالا سمين، من يعد لنا أقوال المرجئة الخمسة؟ أقوال المرجئة الخمسة. بس واحد. عززوا بثاني. تفضل. نعم. نعم. كم ذي؟ الاعتقاد والنطق وش عندهم؟ ركن زائد. الله يستاهل. نعم. سؤال آخر، وهو ما أقسام الناس في باب الولاية؟ تفضل. أي من هم؟ الأنبياء والصديقين. نعم. لا تنظر، شو الفائدة؟
لمن؟ طيب لمن؟ ما سوينا شيء، ما سوينا شيء، لا الأمثلة ولا غيرها. من اللي لهم عداوة من وجه؟ أي نعم، يستاهل. لا إله إلا الله. ايش نقول؟ من يعدد لي أسماء الأنبياء الذين جاءت بهم السنة؟ إن بغيت 4 ولا 5 ما يخالف، طاح الرخاء. السنة جاءت بأسماء أنبياء زادت على القرآن. من هم هؤلاء الأنبياء؟ تفضل. شيث، بنيامين أخو يوسف، والخضر. طيب شيث هذا متى نبوته؟ خلنا الله يستاهل. الرابع دانيال، والخامس يوشع ابن نون. نكتفي بهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. وسامحونا يا أخواني الدرس ويحصل فيه أشياء، والعفو والمسامحة عند الكرام أمثالكم مأمول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.